بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى المركز الثالث كابتن حسام طيره مننا. بس في ملحوظة دلوقتي، يمكن أنا قاعد بعد الماتش، مفروض إن أنا بطلع بعد الماتش على طول، بس أنا قاعد مستني المؤتمر الصحفي عشان نشوف الكابتن حسام هيقول إيه في المؤتمر الصحفي. فطبعا المؤتمر ما اتعملش، مش عارف ليه، ودي باين اول مره، مع ان ده بروتوكول ان بعد اي ماتش في البطوله بيطلع المؤتمر الصحفي، فمش عارف، يمكن هو ده سبب تاخير يعني. ولكن في الفتره البسيطه دي مصر كلها اتقلبت، اللجان طبعا قلبت الدنيا كلها على محمد صلاح. الناس اللي بعافيه، اللي ملهاش في الكوره، بعافيه في الكوره يعني، طالعين دلوقتي بيقلبوا وينسوك ان اللي اخطأ حسام حسن الماتش اللي فات، فالنهارده ماسكين صلاح ان هو اللي خسرنا المركز الثالث. المركز الثالث يا جدعان مالوش اي قيمه في البطوله دي. سيبكم من اي كلام تاني، سيبكم من اي كلام تاني واي مهاترات. الراجل ضيع ضربه جزاء، مرموش ضيع ضربه جزاء، فانتوا بتتكلموا على صلاح وسايبين مرموش. لغايه امتى هتفضلوا تمسكوا في محمد صلاح؟ وفي ناس عماله تقول لك ايه ده اسوأ مستوى. ما تنسوش ان محمد صلاح ده لولا هو بعد ربنا طبعا، سيبك بقى من حسام حسن وابراهيم حسن واللعيبه، الماتش الاولاني هو اللي مكسبك. الماتش بتاع جنوب افريقيا هو اللي عمل ضربه الجزاء وجابها. فالستة بونت دولت لو انت ما خدتهمش انت ما كنتش هتكمل. بعد كده هو ما لعبش الماتش اللي هو بتاع انجولا، بعد كده لعب ماتش بنين وجاب لك جون، ماتش كوت ديفوار عمل لك اسيست وجاب لك جون. يعني لولا محمد صلاح والله ما تاخد رابع. يعني لولا محمد صلاح ده اللي انت طالع تنتقده ما تاخدش رابع. ولا تقول لي بقى، مع كل الاحترام لكل لاعيبه مصر والمدربين اللي ماسكين حسام حسن وجهازه، لولا محمد صلاح انت ما كناش هنشوفك رابع افريقيا. فالناس سايبه كل ده وماسكين اصل ضيع ضربه جزاء. طب ومرموش مثلا، يعني ما تبقى حقاني في الاتنين. ماشي، اللعيبه نازله قرفانه وزهقانه، ومفروض ان هي كانت تلعب على النهائي، ما لعبتش على النهائي بسبب اخطاء فنيه كتير، وبسبب خوف وجبن المدير الفني عشان نازل ما بيهاجمش فرقه زي السنغال، اللي هي اصلا لو انت يمكن بعد ما دخل الجون فينا ونزل شويه مصطفى محمد على بدات الدنيا تتحط. طب ما لعبش كده ليه من الاول مثلا يعني؟ ده احنا يا راجل اول كورنر لينا في الدقيقه 83، اول شوطه لينا على الجون في الدقيقه 95 في اخر ثانيه في المباراه، وسايبين كل ده. اللي جنب تشتغل دلوقتي عشان يروح كاس، والله هيروح كاس العالم، زي ما رحنا، زي بالظبط بطوله افريقيا اللي هي كانت سهله. انا بكلمك بمنتهى سهله، لان ربنا كان واقف معانا. بس النيات بقى والانا واللي هو واللي ما اعرفش، هو ده السبب في اللي احنا وصلنا له. فلان لو خد البطوله دي بمنتهى الامانه، اللي افترى بعينه كنت هتلاقيه. اي حد انتقد حسام حسن كان هينزل يروح للبيت بعد لو كان انما ربنا ما بيديش الناس اللي هي نيتها من هنا مش صافيه. انت مالكش دعوه بالكلام ده، انت ركز في فرقتك وركز في لعيبتك وركز في فنياتك. يعني انا لما طبعا شفنا المؤتمر الصحفي امبارح واللي حصل فيه، هو طبعا الماتش النهارده ما فيهوش فنيات برضه، نفس الماتشات اللي فاتت. في ناس لعيبه بتعك في الملعب وسايبها، في لعيبه مفروض تلعب. يعني انت النهارده مثلا مفروض اللعيبه اللي هي ما لعبتش، يعني مصطفى فتحي يلعب، محمد شحاته، مهند لاشين لعب النهارده اهو نجم المباراه، خالد صبحي نجم المباراه. يعني ادي 2 لعيبه من اللي انت حاططهم على الدكه وما كنتش بتلاعبهم، نجوم المباراه. رامي ربيعه اللي انتوا عملتوا فيلم، اصل هو لما شوح له قام جاي مغيره. طب بيلعبوا ليه؟ طب ما حصل الكلام ده مع مصطفى فتحي في الماتش بتاع انجولا، لما عمال يقول له مصطفى تعالى هنا، مصطفى يجي تعالى هنا مصطفى. فلما مصطفى وقف يبص له، يعني عايز توديني فين؟ قتل مصطفى فتحي. وانا بقول لك هو من دلوقتي مش هياخدوا معاه كاس عالم ده لو راح، لان هنا مش حلو. طب ما احنا شفنا رامي ربيعه شوح له،
شفناها. وطبعا هم جابوا اللقطه في الدقيقه، يعني من مفروض ان هو لو حصل الكلام ده ما يلعبش النهارده. محمد اسماعيل قاعد اهو، وخالد صبحي قاعد، وهتلعب برضه بحمدي فتحي في الليبرو وراهم عادي جدا. انما لقينا رامي ربيعه، يبقى الموضوع معدي. اشمعنى بقى ما عدتش موضوع مصطفى فتحي لما قال لك هلعب فين؟ يعني واقف الراجل بيقول لك هتوديني فين؟ ما انت قلت لي كده تعالى كده، جيت كده تعالى. ما هو طول ما واقف عمال يشاور مش عارف، انت هتلخبط اي حد. ما انت هتطير يعني الفنيات اللي في دماغ اي حد بسبب ان انت بتشاور ما تعرفش بتشاور ازاي. انت كل الكوره تك تك، اضغط اضغط، ايه ده؟ غير، جدد في الاشارات عشان نبقى احنا فاهمين. فمفيش عدل. انا بكلمك بمنتهى الامانه، في حب وكره، في لعيبه بعينها لازم تلعب. يعني النهارده بعد ربع ساعه من الشوط الثاني لازم ابدا بمحمد شحاته، حق ربنا. زي ما النهارده اديت لمهند لاشين ونسانا خالص الناس اللي كانت بتعك في نص الملعب. لعيب حتى وهو بيطفشها الواحد، ما بالك ده بقى لو هو مديله الثقه وقال له ايه العب وقف على الكوره وسلم واستلم، وربنا هتشوف فرق الكوره عالميه. ومعاه محمد شحاته ده، في ناس عماله. وبعدين مقعد مرموش وبيلاعب تريزيجيه. ايه رايكم في تريزيجيه؟ ايه رايكم في ارقامه النهارده وانتاجه النهارده؟ طب بتقعد مرموش ليه؟ ما تلاعب تريزيجيه يا عم باك ليفت، وتلاعب خالد بس لازم يلعب بثلاثه عشان حاجات كتيره الواحد مخنوق منها. طبعا في المؤتمر الصحفي بتاع امبارح وقبل كده وبعد المباراه طلع بوظ كل حاجه هو بوظها. الاخر انا مالي ومال جمهور المغرب، انا مالي ومال جمهور المغرب. جمهور المغرب ده جمهور محترم، ولازم من اول الماتشات اللي هي في البطوله كلها، سواء في ماتشات مصر او غير ماتشات مصر او الماتشات اللي هي حتى فيها كانت الفرق الضعيفه تنزانيا وبتسوانا هم بيبقى في حضور جماهيري معين عشان البطوله تنجح جماهيريا. فالناس دي ذواقة كوره، فلما بتروح تقعد في الاستاد لما بتلاقي فرقه بتلعب كوره بتشجعها. هي مش رايحه ضدك ولا معاك، بس هم لما بيروحوا الجماهير الذواقه الفاهمه دي لما بيروحوا يقعدوا في المدرج الكرة الحلوة هي اللي بتخطف عينيهم، فعشان كده بيتعاطفوا ويسقفوا للكرة الجميلة. انت لما عملت كده في ماتش بنين انت اصلا ما رحتش تقول انت بتروح بتجيب جون وخلاص، بتروح وكلها جون، كلها كانت ايه طايشه. انما هما بيروحوا الجون اللي جه طالع من البدايه هجمه تروح ناحيه الرايت، الراجل يرفع الكوره تخبط في رجل احمد فتوح وتغير اتجاهها وتخش، والشناوي يلحقها من بعد ما عد والراجل يكملها. ادي جون الاول. الجون فهم تعاطفوا مع الفرقه لانها بتلعب كوره مش ضدك، والله ما ضدك. واحنا عملنا كده في 2019 لما كنا بنروح الجماهير بتاعتنا تملى الاستاد، لما بتلاقي فرقه كويسه كانت بتساندها وتسقف لها، ده طبيعي. هم مش ضدك انت، مش رايحين عشانك انت. فانت اللي قلبتهم علينا من ماتش بنين، وجيت بعد كده كحلت الدنيا بعد المؤتمر بتاع السنغال وتقول الجماهير نازله وبتشجع واحنا مصر كبيره ومصر. انت مالك ومال الجماهير؟ انت مركز ليه مع الجماهير؟ بالاداء بتاعك والله العظيم كانوا سقفوا لك، والله لو انت عامل اداء محترم واداء كويس زي كابتن حسن شحاته كده اما كان في الدورتين اللي هو 2008 و2010 الجماهير كلها، وهي كانت ساعتها في افريقيا، يعني كان البطولتين في افريقيا مش في مصر وبره مصر اهو، كان كل الجماهير اللي بتقام على عندها البطوله كلها بتحضر ماتشات مصر زي ما بتحضر الماتشات بتاعت منتخباتها اللي هي منظمه البطوله. ليه؟ لان رايحين يتمتعوا، رايحين يستمتعوا بفرق الكوره ما حصلتش، بكوره هيخرجوا متكيفين. انما احنا يعني الكوره اللي كانت عندنا انت طيرتها وضيعتها. انت ما تلعبش كوره، انت هوبا تيتي ومامو زي ما بيقولوا كده، مفيش حاجه والله العظيم. ما في كل اللي بيتلعب بتاعك ده عنبقه،
كل الكره اللي انت بتلعبها كلها همبقه، ما فيهاش اصلا، لا بتحط الكره على الارض. الفرق الافريقيه خلي بالك بتطلع دلوقتي من حارس المرمى. يعني انت النهارده اما لعبت شوبير، اكتر الكور اللي جات له سبب ان انت يعني محجم فرقه نيجيريا شويه، ان لما بتيجي لمصطفى شوبير بيقف عليها وبيلعب هنا وبيلعب هنا وبيشيلها من فوق دماغ ده بتروح لواحد كده. فالفرق الافريقيه كلها تفوقت علينا عشان